الو بنتي فينك؟ انا في الطريق بابا، هاني جايه. واخا بنتي، ما تعطليش، انا في الدار. واخا بابا. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. فين غبيت يا وليدي؟ البارح كله ما بتيش في الدار. كانت الخدمة بزاف الوالد، داكشي علاش بت تما. قول لي، ايمان فين هي؟ واحد القميجه بيضة ديالي ما عرفتش واش صبناتها ليا ولا لا. اختك حتى هي ما باتش في الدار البارح، بات عند صاحبتها ساره، يلاه جاية في الطريق دابا. اه مزيان. بلاتي، عند من قلتي لي بات؟ عند صاحبتها ساره. هو راه غدا نهار spécial، خاصنا ندوزو مع بعضياتنا، ولا ما نحتاج نعاود نوصيك ساره، علاقتي بك تبقى بيني وبينك. راني كنبغي نحافظ على امور الشخصيه، ما بغيت حتى شي واحد يجيب لها الاخبار من اختي وجبد. ما تخافش، اصلا انا واختك ماشي صحابات مقربين لديك الدرجه، ديما كنقولها لك. بلاتي، ياك انا وسارة دوزنا البارح كامل بزوج، ياك ما؟ الو، oui. لا لا لا، ما نتعطلش، انا نازل عندك باش نحل. يلا تسناني. صافي، هادشي اللي بغيتي؟ هي ما احترماتش الثقة ديال واحد الاب اللي تعذب على قبلها ودمر باش يكبرها ويربيها وما يخلي حتى شي حاجة ناقصاها، وفي الاخر جازاتو وانت داكشي اللي ما بغيتيش لاختك بغيتي لبنت اخرى. عندك عادي تدخل من السرجم على انك تدق في الباب.